السلام عليكم. alors اليوم نشوفوا لا كوريكسيون ديال البروبليم ديال الدورة الاستدراكية 2019 دونك لو rattrapage de 2019. نشوفوا لا بروميير بارتي ديال البروبليم عليه 11 بوين. نحاولوا نشرحوا دونك لا كوريكسيون comme ça نديروا une révision ديال la fonction exponentielle avec les limites, les branches infinies, dérivées, primitives, donc كلشي مجموع في هذا البروبليم هذا. نبداو ان شاء الله بلا بروميير بارتي. alors voilà donc الوطني عندي soit f fonction numérique définie sur r étoile. donc هنا خصني en même temps انا كنقرا السوجي en même temps كنحاول نخرج كاع هادوك لي زانفورماسيون اللي يقدروا ينفعوني. دونك هنا اول انفورماسيون عطاوني هو ان دي اف بارفو كيقول لك لقى دي اف بارفو كيعطيها لك بان الدي اف هي ار ايطوال. لا فونكسيون ديالي هي f de x égale 2 plus 8 facteur de x moins 2 sur x au carré facteur de x exponentielle de x moins 4. Donc هنا عندي la fonction exponentielle. La fonction exponentielle donc قبل ما نبداو لا كوريكسيون خاصني نحاول نتفكر نكون عارف وحافظ tous les informations concernant la fonction exponentielle. اول حاجه دونك نشوفوا قلنا لو دومين دو ديفينيسيون. دونك اول حاجه نشوفوا لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال ومن بعد نشوفوا لي ليميت. دونك رابيدمون ندوزو على هادشي باش عاد نبداو لا كوريكسيون ديالنا. دونك خصني ضروري نكون عارف هاد لي زانفورماسيون كاملين باش نقدر نخدم الوطني مزيان. دونك عندي الفونكسيون اكسبونونسيال ولا الفونكسيون ln خصني نكون عارف مزيان هادوك لي زانفورماسيون ديالهم. غيجيني ساهل الا كنت عارفهم وكنت حافظ هادشي هاد لي ليميت ديالهم الدومين دو ديفينيسيون الغراف ديالهم الديريفي الا كنت حافظهم سي سور بانني غنقدر نجاوب فاسيلمون على لي كيسيون اللي كيتحطوا ليا. دونك هنا عندي الدومين دو ديفينيسيون عارفين بلي لا فونكسيون بون انا الدومين دو ديفينيسيون كنحاول نجبدو من الغراف. دونك ها هي لا فونكسيون اكسبونونسيال كما كتشوفوا هي هذه اللي بالاحمر. الا لاحظتوا معايا الا خديتي اي بوين هنايا في هاد او اكس ضروري غتلقى عنده ايماج. دونك هنا كنقولوا باللي الفونكسيون اكسبونونسيال لو دومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار. ها هي لا فونكسيون اكسبونونسيال راه ما حبساش حتى هنا بيان سور راه مكمله حتى لهنا ومكمله حتى لهنا. يعني اي اليمون خديتيه من اكس ضروري غتلقى ليماج ديالو. ما عنديش حتى شي بروبليم ما عنديش شي بروبليم في شي بوين ما نقدرش نحسب ليماج ديالها. دونك دي اف هي ار. سوبوزون عطاونا او دو او دي اكس بحال هنايا اللي عندنا في التمرين. هنا اللي عندنا في التمرين هذه هي او دو اكس هي هذه. دونك هذه هي او دو اكس. يعني خاصني نشوف شنو في هذه الحاله ديال الدومين دو ديفينيسيون. خاصني نشوف هذه شنو هي الدومين دو ديفينيسيون ديالها. هذه سي x - 4 بولينوم. دونك هنايا الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو r. دونك هنا كيقول لك دي اف الا في الحالات اللي كتكون عندي اف دو اكس ايغال او دو اكس دي اف سي اكس ابارتيان ار تل كو اكس ابارتيان ا دي او يعني لو دومين دو ديفينيسيون ديال او. في هذه الحاله هو ار. داكشي علاش حاولنا نشوفوا غير هاد اللي عندي اكس في المقام. داكشي علاش حيدناها من هنا. دونك ار ايطوال فوالا. ابري دونك قلنا الغراف هو هذا. بالنسبه للديريفابيليتي دونك او دو اكس بريم راه هي او اكس. دونك الديريفي ديالها هي نيس او اكس. في الحاله اللي كتكون عندي او دو اكس بريم يعني كنديروا او بريم يعني هاد لا فونكسيون اللي داخل بريم فوا ليكسبونونسيال ديال او دو اكس. دونك هذه هي الديريفابيليتي. بالنسبه لي ليميت دونك هادو لي ليميت اللي خاصني نكون حافظهم بار كور. باش نحفظهم بيان سور غتاخد نتا لاستيس اللي غتجيك سهله. ما غاديش تحفظهم هكا بار كور ولكن غتحاول تستنتجهم. نبداو بلا ليميت quand x tend vers plus l'infini de e de x égale plus l'infini. ها نتوما كما كتلاحظوا هنا في الشكل ديما انا كنرجع للشكل هو اللي كيسهل عليكم حتى الحفاظه. quand x tend vers plus l'infini ها هي x غاديه ل plus l'infini. فين غاديه لينا ليكسبونونسيال دو x؟ ها هي فين غاديه؟ نشوفوا في y فين غاديه طالعه حتى هي plus l'infini. داكشي علاش لا ليميت في plus l'infini هي plus l'infini. الا كنتي عارف الشكل غتحطو قدامك غتبقى تستنتج ديما العلاقات.
دونك هادي عندها علاقه باش بهادي، حيت او دو اكس الا قسمناها على اكس كي طون بلس لانفيني غتبقى توجور بلس لانفيني. دونك هنا كنقولوا بان لا ليميت alors l'éclairage. Donc غنقولوا بلي la limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle de x égale à plus l'infini. En même temps حتى limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle de x sur x à la puissance n. Donc x à la puissance n يعني إلا قلنا x carré, x à la puissance 3, etc. égale plus l'infini. نشوفوا دابا la limite quand x tend vers moins l'infini. Donc toujours من الجراف. Donc كنحاول نجبد لي ليميت انا غير من الجراف باش يسهل عليا حتى الحفاظه ويسهل عليا حتى الخدمه. هانتوما x tend vers plus l'infini. هي x غاديه plus l'infini. هاي غاديه plus l'infini. فين غاديه l'exponentielle de x؟ فين غادي؟ غتحبس حد هنا، حد هذا اللي هو كيمثل ليا اسامبتوت بالنسبه لl'exponentielle de x. هاي يعني l'exponentielle de x غتمشي ليا vers 0. هاي ما عمرها ما غتهبط من تحت هاد الزيرو هذا. دونك l'exponentielle de x limite quand x tend vers moins l'infini l'exponentielle de x كتمشي ليا حتى هي للزيرو، كتمشيش لموان لانفيني مي كتمشي لزيرو. علاش كتمشي لزيرو؟ حيت ما عمرها ما غتفوت هذا. داكشي علاش هاد l'exponentielle هادي اي توجور كنقولوا بلي بوزيتيف. دونك توجور positif. Voilà. Donc après, je fais la limite quand x tend vers moins l'infini, dial l'exponentielle x à la puissance n, e de x كتعطيني 0. دونك بحال اللي قلنا هنايا في moins l'infini 0 الا ضربناها في x على حيت هاد l'exponentielle toujours supérieure à x. Donc l'exponentielle de x est toujours supérieure à x. دونك الا ضربناها حنايا في هاد الاكس غتبقى لينا توجور زيرو. دونك هادي عندها علاقه مع هادي، هادي عندها علاقه مع هادي، بجوج بهم عندهم بلس لانفيني، هنا بجوج بهم زيرو. بقات لينا هاد ليكسبونونسيال، هاد لا ليميت. دونك نحاول نحفظها حتى هي. الا عطاوني ليكسبونونسيال، الا عطاوني لا ليميت quand x tend vers 0 de l'exponentielle de x moins 1 sur x égale à 1. دونك هاد لي ليميت هادو كنحتاجهم دونك سورتو هادي وهادي وهادي في الحاله اللي كنحسب لا ليميت من الاول وكتعطيني فورم انديتيرميني. في هاد الحاله كنقول كنمشي نيشان كنحاول نقلب على هادي ولا هادي ولا هادي دونك على حساب لا ليميت اللي عطاوني. الوغ نبداو لا كوريكسيون. دونك هنا شفنا واحد لو ريزومي ولا واحد لا ريفيزيون على على ليكسبونونسيال، على لا فونكسيون اكسبونونسيال، وشفنا لي ليميت ديالها. دونك نبداو دابا ان شاء الله لا كوريكسيون. اللي غتلاحظوا معايا الا كنتي عارف هادشي راه فاسيلمون غتقدر تجاوب على سوا لي ليميت ولا بيان سور ما تنساوش بلي هادي راه ديجا حطيتها لكم ديال لي برونش انفيني. دونك حتى هي خصكم تكونوا حافظينها باش تقدر تجاوب على. هانتوما تلاحظوا لا بروميير بارتي سورتو هادو ديال لي ليميت. هانتوما 1 2 بوين معطيه لكم عاد فهمتي دغيا تقدر تاخدها. غير تجاوب على لي ليميت افيك لانتربريتاسيون جيومتريك. دونك 2 بوين ديالك مضمونه 100%. يكفي انك تكون عارف لي ليميت ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال ولي ليميت ديال لا فونكسيون ln. دونك سوا ln سوا اكسبونونسيال سوا بيان سور لي زوتر اللي كتعرفوا ديجا ديال لي فونكسيون اللي ديجا درستوهم من طرون كومون وانتم كتعاودوهم. دونك تكون عارف لي ليميت، تكون عارف لانتربريتاسيون غرافيك ولا جيومتريك كيفاش غدير لانتربريتاسيون جيومتريك من لي برونش انفيني حتى هما خصك تكون حافظهم. ابري راه لي بوين ديالك غيكونوا مضمونين. دونك هانتوما غتشوفوا لا كاركتيرون غادينا très facile. Alors, la première question, vérifiez que la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x égale à 2. Donc, x tend vers moins l'infini, on a l'exponentielle. Donc, on a l'exponentielle. On va بشويه ونقلبوا على les limites ديالنا بشويه علينا. دونك باش يطلبوا منا اون ليميت خاصني نمشي اوتوماتيكمون نعوض، ماشي بعدا نعوض ونقول شكون هي لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديالاش. نبداو بهادي. هنايا قلنا لا ليميت كون x tend vers moins l'infini de e x moins 4. هاد x moins 4 بوحديتها tend vers شنو؟ هادي tend vers moins l'infini quand x tend vers moins l'infini. دونك l'exponentielle ديال شفنا قبيله ديال لا ليميت في moins l'infini ها هي
La limite quand x tend vers moins l'infini de e de x راه كتعطينا 0. دونك هذه كلها غتعطينا 0. بقات لينا نشوفوا لا ليميت هنا. لا ليميت ديال هذه كم عارفين هذه سي اون فونكسيون x moins 2 sur x le tout au carré. غنشوفوا لا ليميت ديال هذه ونشوفوا لو كاري ديالها وديك الساعه نقدروا نستنتجوا فاسيلمون la limite. Donc هذه x moins 2 sur x la limite moins l'infini كنديرو هي x على x اللي هي واحد au carré غتعطيني هذه la limite ديالها هي واحد. دابا شنو خرج ليا؟ خرجت ليا 2 plus 1 fois 0. 2 plus 1 fois 0 هي 2. فوالا. دونك غنمشي بشويه ليا غنحاول هذيك لا فونكسيون ديالي غنحاول نمشي كما قلت لكم limite par limite. Donc on a نبدا بهذه la limite quand x moins 2 sur x le tout au carré est égal. donc نحاول كاع نشر هذه ولا نخليها. donc x carré moins 4 moins 4x moins 4 sur x carré هي x carré على x carré اللي هي واحد. La limite quand x tend vers moins l'infini de l'exponentielle de x moins 4 est égale à 0. Donc يلا شفناها c'est une limite usuelle. donc limite اللي عارفينها على l'exponentielle. علاش؟ حيت هادي دونك هاد u de x هادي tend vers moins l'infini. ديما خصني نفيريفي هذيك اللي عندي فوسط l'exponentielle tend vers شنو فين غاديه. دونك عندي tend vers moins l'infini اذا l'exponentielle بحال قلتي l'exponentielle ديال moins l'infini راه هي 0. فينالمون غنلقى كما قلنا واحد في 0 هي 0. 2 بلس 0 راه هي 2. دونك ها هي جاوبنا عليها فاسيلمون. ها انت خديتي ربع نقطه هنايا. دونك فاسيل. ابري دونك لانتربريتاسيون جيومتريك. دونك نحاولوا نشوفوا لي برونش انفيني ديالنا. شنو كتقول لي لي برونش انفيني؟ عندي ثلاثه الحالات هما اما طون فيغ ا هذه ما بغيتهاش حيت انا طون فيغ لانفيني. طون فيغ لانفيني عندي اما هذه اما هذه. اما كتخرج ليا واحد العدد اما كيخرج ليا لانفيني. كيفاش لكم فوالا. دونك قلنا هذه غنسوبريميوها بقات ليا x طون فيغ لانفيني x طون فيغ لانفيني. دونك اما هذه اما هذه. لو ريزولطا ديالي شنو عطاني طون فيغ ايت ايغال ا 2. كون عطاتني ايغال ا لانفيني عاد نمشي لهاد الحاله. دابا انا عطاتني هنا عطاتني ايغال ا كي ايغال ا 2. فهاد الحاله شنو كنقول y égale à a est une asymptote horizontale à CF au voisinage de l'infini. Donc فهاد الحاله ديالي غنقول بلي puisque la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x égale à 2, alors CF admet une asymptote horizontale d'équation y égale à 2. Donc 2 هي هذه اللي خرجت لي هنا. Voilà, est une asymptote horizontale. ملي كنقول asymptote horizontale يعني كيكون موازي المحور ديال الافاصيل. دونك هنا فوالا كيكون بحال هكا كيكون موازي المحور الافاصيل فوالا لاكس دي زابسيس. دونك هذه بالنسبه لا كيسيون واحد. دونك ا لا كيسيون بي toujours calculer la limite. donc vérifier que donc déjà هما كيعطيونا vérifier la limite يعني خصك تلقاها بلس لانفيني. هنا قالوا لي نلقاوها هي هنا بلس لانفيني. غنمشيو دو لا ميم مانيير غنجبدو لا ليميت في الزيرو. الوغ لا ليميت في الزيرو دونك هادي الا حسبنا لا ليميت ديالها في الزيرو غنلقاوها هي او ديالاش موان 4. علاش نعوض غير هنا بزيرو غنلقاها او موان 4. فوالا نشوفوا هنا لا ليميت في الزيرو. هذه لا ليميت ديالها في زيرو الا عوضتي هنا زيرو غتعطيك زيرو موان 2 صافي موان 2 على زيرو لو تو او كاري. الوغ هنا غتعطيني غنشوفوا دونك 0 موان 0 بلس. دونك كنحاولوا نيفيتيو هاد ولا نحاولوا نحيدوا هاد الحاله. علاش؟ حيت هنا عندي او كاري لو كاري اي توجور بوزيتيف. دونك بوزيتيف غتعطيني 2 موان 2 او كاري اللي هي 4 sur 0 بلس يعني بلس لانفيني. فوالا غنلقاو بلي لا ليميت quand x tend vers 0 de x moins 2 sur x le tout au carré est égal à plus l'infini. علاش؟ حيت حسبنا هاد لا ليميت quand x moins 2 au carré هي 4 في الزيرو. وإلا حسبنا لا ليميت ديال 1 sur x carré
في الزيرو هي بلس لانفيني. دونك هادي سي اون ليميت اوزوال اللي ديجا عارفينها. الوغ هنا لا ليميت كون x tend vers 0 de ex moins 4 قلنا هي e de l'exponentielle de moins 4. دونك كنعوض بزيرو غتعطيني 0 moins 4 اللي هي l'exponentielle de moins 4. الوغ ماتنون شنو خرجت ليا؟ خرجت ليا l'exponentielle ديال moins 4 اللي هي بوزيتيف. دونك كي حسبنا راه قلنا l'exponentielle سي اون فونكسيون بوزيتيف. بوزيتيف غنضربوها فاش؟ غنضربوها في بلس لانفيني. دونك كتعطيني بلس لانفيني زدنا عليها 2 راه غتبقى توجور بلس لانفيني. دونك فينالمون غنستنتج بلي لا ليميت كون x tend vers 0 de f de x est égal à plus l'infini. L'interprétation géométrique toujours غنرجع لداكشي اللي عارفانا على لي برونش انفيني. خرجت ليا شنو؟ خرجت ليا لا ليميت كون x tend vers a. دونك هادي en général c'est la limite quand x tend vers a de f de x égale à l'infini. ها هي. دونك هاد الحالة هادي quand x tend vers a de f de x égale à l'infini. شنو غنستنتج؟ x égale à a est une asymptote verticale ACF au voisinage de l'infini. يعني كيوازي ليا محور ديال les ordonnées اللي هما الاراتيب. Donc, on a la limite quand x tend vers 0 de f de x égale à plus l'infini. Donc, CF admet une asymptote donc verticale d'équation x égale à 0. Donc, voilà, asymptote verticale. Quand on dit x égale à 0, il y a une régie هو نيت محور ديال الاراتيب. Alors, maintenant, on calcule la limite plus l'infini de f de x. دونك هنا ما عطاوهاش ليا، ما قالوش لي بين، يعني خصني نحسبها انا بحال اللي حسبت لا ليميت في موال لانفيني راه بحالها غنحسب لا ليميت في بلس لانفيني. هنا غنلقى دونك لا ليميت كون x tend vers plus l'infini de x moins 2 sur x le tout au carré هي واحد. بحال موال لانفيني بحال بلس لانفيني سي اون فونكسيون x moins 2 sur x le tout au carré. Donc après il حسبنا la limite plus l'infini. Donc d'abord خصني عاوتاني نفكر la limite plus l'infini ديال l'exponentielle. Donc ها هي la limite يلا هضرنا عليها قبيله. La limite plus l'infini ديال l'exponentielle هي plus l'infini. Donc هذه هي plus l'infini. Donc دابا plus l'infini fois واحد هي plus l'infini. زدنا عليها جوج راه غتبقى toujours plus l'infini. Donc هنا عطاتني بان la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x هي plus l'infini. انا جاوبت على السؤال. دونك لاحظوا معايا هذا الشيء سي تري رابيد و تري سامبل، ما غاديش تضيعوا فيه بزاف ديال الوقت. جاوبنا على هذا السؤال، جاوبنا على هذا السؤال، جاوبنا على هذا السؤال بقى لينا بي. بي قال لك montrer que la courbe C admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées au voisinage de plus l'infini. Donc باش نجاوب انا على هذا السؤال يعني داخله في لي برونش انفيني. لي برونش انفيني شنو كيقول ليا؟ انا خرجت لي لا ليميت في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. نحاول عاوتاني نرجع للبرونش انفيني. برونش انفيني عندي دو كا ديال اكس طون فيغ لانفيني. دونك هادي وهادي اما غتخرج ليا اما غتخرج لي لانفيني. دونك خرجت لي لانفيني. شنو خاصني ضروري ندير؟ خاصني نمشي نحسب اف دو اكس سور اكس لا ليميت في لانفيني دو اف دو اكس سور اكس. غنمشي غنحسب لا ليميت كون x tend vers l'infini de f de x sur x وغنشوفوا شحال غتعطيني. على حسب شنو غتعطيني؟ على حسب البرونش اللي غادي نلقى. هما هنا قالوا لي ديجا مونطري كو، يعني انا راه عارف لو ريزولطا ديالي غير خصني نتاكد منها وصافي. دونك غنمشيو غنحسبوا غنشوفوا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini. La limite quand x tend vers plus l'infini. Donc غنحاول نطرق هادشي باش ما يدوخكمش. La limite quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x. غنمشيو بشويه علينا. دونك نجدو f de x وغنقسموها على x. دونك ها هي جوج على x. حاولت نفرقها هنايا. دونك حاول ديما تبسط باش تجيك سهله. دونك ماشي تشد كامله، حاول تبسط او ميم طون راك في بالك كيفاش غنحسبوا لا ليميت. دونك لا ليميت كون x plus l'infini جوج على x زائد 8 فاكتور دو x موان 2 sur x le tout au carré. لاحظوا معايا هنا ما قسمتش على x، خليتها حتى الاخر عاد قسمت غير باش تجيني ساهله. علاش؟ شوفوا معايا هنا شنو درت.
ضربت وقسمت في x موان 4. علاش نهضركم؟ علاش ضربت وقسمت في x موان 4؟ علاش؟ باش نبين هذيك لا ليميت اللي كنعرف على ليكسبونونسيال. ها هي اللي هضرت عليها قبيله في بلس لانفيني. سورتو لا ليميت في بلس لانفيني دو او ليكسبونونسيال دو x على x بلس لانفيني، حيت الا جيتو عوضتني شان في هذيك بلس لانفيني في اف دو اكس سور اكس غنلقى فورم انديتيرميني. دونك خاصني ضروري نبين شي حاجه من هادو باش نقدر نحسب لا ليميت. بما انني انا في بلس لانفيني اما عندي هادي ولا هادي بيان سور ما خرجتنيش، اذا غنشوف هادي. دونك باش نشوف هادي خاصني ندير l'exponentiel de x sur x à la puissance n. هنا عندي l'exponentiel de x moins 4، دونك خاصني نقسم على x moins 4. بما انني قسمت باش نردها عاديه، دونك خصني ضربت وقسمت راه بحال ما درت والو. دونك دابا شنو غتعطيني لا ليميت ديال هادي في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، لا ليميت ديال هادي في بلس لانفيني هي واحد، لا ليميت ديال هادي في بلس لانفيني هي واحد. دونك ها هي واحد في بلس لانفيني هي كلها في بلس لانفيني. لا ليميت ديال هادي في بلس لانفيني هي زيرو كما عارفين. دونك جوج على بلس لانفيني دو بوزيتيف يعني بلس يعني زيرو. بون كيلكو سوا دونك بلس بوزيتيف ولا نيجاتيف راه غتعطيني زيرو. فوالا دونك عندي زيرو بلس لانفيني غتعطيني بلس لانفيني. دونك انا حاولت ندير لو ديتاي هنايا. دونك اون ا limite plus l'infini de 2 sur x égale à 0, limite plus l'infini de x moins 2 sur carré égale à 1, limite plus l'infini l'exponentielle de x moins 4 sur x moins 4 égale plus l'infini, la limite plus l'infini de x moins 4 sur x égale à 1. منها غنستنتج. دونك شوفوا معايا دابا شنو لقيت انا. حسبت لا ليميت بلس لانفيني لقيتها هي بلس لانفيني. دزت من موراها حسبت لا ليميت ديال f de x sur x. ها هي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini de f de x sur x لقيتها هي بلس لانفيني. شنو غنستنتج؟ دونك ها هي هما لي برونش انفيني ديالنا. ليميت بلس لانفيني ايغال بلس لانفيني، x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini. حسبنا la limite f de x sur x في l'infini plus l'infini لقيتها هي plus l'infini. غنستنتج باللي CF admet une branche parabolique de la direction de celle de OY au voisinage de plus l'infini. هي نيت اللي قالوا لي montrer que. Donc là on déduit que CF admet une branche parabolique de direction d'axe des ordonnées ou l'expression OY au voisinage de plus l'infini. Voilà, donc c'est rapide, c'est facile. Donc هانتوما كيما قلت لكم 2 points faciles à obtenir في الوطني وتهبط عليها رابيدمون. يسيفي تكون حافظ هادشي، عارفو مزيان، عارف شنو لي برونش انفيني وعارف لي ليميت ديال ليكسبونونسيال كلهم كيفاش كنديروا لهم. Maintenant ندوزو ديال f'. Donc le calcul de f'. Donc هنا le calcul ديال f'. هنا قالوا لي ديجا مونطري كو. دونك كيحاولوا يسهلوا عليك لو ماكسيموم باش تلقاو لو ميم ريزولطا او ميم طون. هاد اف بريم هي اللي غنخدموها في الكماله ديال التمرين حد هنا على الاقل حد هنا. دونك اف بريم مونطري كو اف بريم. دونك غنمشي لاف وغنحاول ندير ليها لا ديريفي ديالها. في لا ديريفي خاصكم تردوا البال مزيان في لا ديريفي. علاش؟ حيت كي تكون عندي لا فونكسيون كنحاول نتفكر كاع القواعد ديالها و ميم طون ما نحاولوش نخطئوا في الاشارات في الضرب اكسيتيرا. دونك القواعد كنحاول نطبقهم بالحرف باش نقدر نجيبها هي هذه اللي يطلبوا مني. الو دونك الا خدينا اف بريم. دونك قبل ما تشوفوا هنايا معايا اف بريم شنو عندي هنا؟ عندي 2 اللي هي كونستانت بلس. دونك بحال غنقول انا هذيك اف بريم. نتوما تبعوا معايا هنا باش نحاولوا. الو عندي f de x égale à 2 plus 8 x moins 2 x au carré e x moins 4. هنا بحال عندي
نبداو بالاول. هنا عندي خاصني ضروري هذيك لا فونكسيون ديالي نفككها لو ماكسيموم باش ما نغلطش في لا ديريفاسيون. دونك بحال عندي قلتو او في، غنمشيو بشويه بشويه. دونك او بالنسبه ليا او بلس في، دونك اللي درنا لها بريم دونك هي او بريم بلس في بريم. دونك هذه باينه. دونك الديريفي ديال 2 هي 0، بقات ليا الديريفي ديال في بريم. عاوتاني هاد في بريم شنو عندي واحد ك، وعندي هنا نعتبروا مثلا هذه هي او وهذه هي في. دونك عندي البرودوي. حنا عارفين باللي البرودوي ديال او في بريم شنو كيقول لي الديريفي ديالها هي او بريم فوا في بلس او فوا في بريم. داكشي اللي غنحاول ندير دابا. وميم طون عاوتاني عندي هذه اللي هي في هذه الحاله ديال او بريم عندي x moins 2 sur x le tout au carré. دونك مثلا عندي u au carré، بغينا نديرو ليها البريم شنو غتعطيني 2 u بريم فوا u 2 moins 1 اللي هي u هي 1. دونك هادو كاملين غنحاولوا نطبقوهم. دونك اجي نشوفوا شنو درت هنا. دونك باش نمشيو بشويه بشويه وما نخطوش كما قلنا. دونك هذه بريم بلس هذه بريم، هذه تعطيني 0. دونك بقات لي هذه سي اون كونستانت. دونك غنخرجوها هكا غتعطيني دونك ها هي اللي قلت لكم u بريم فوا في اللي هي l'exponentielle de x moins 4 بلس عاوتاني 8 فوا هذه اللي هي u فوا في بريم اللي هي l'exponentielle de x moins 4. نمشيو انا هنا كنحاول ما امكن نفصل كل وحده وعاد في الاخر كنجمعهم، حيت الا بقيتي غادي نيشان تقدر تخطا. هادشي سي اون بروبوزيسيون. ابري كل واحد شنو مولف، تقدر تمشي هنا بتساوي حتى الاخر، تقدر تفرقهم، تحسب هذه هي الاولى، تحسب هذه هي الثانيه، تجمع هادو تجمع هادو، تقاد داكشي عاد في الاخر تلصق اف بريم. الوغ نبداو بهذه بريم. دونك x moins 2 sur x le tout au carré بحال اللي قلنا u au carré prime هي 2 fois u prime fois u. donc هي 2 fois هذه prime fois x moins 2 sur x. هذه c'est une fonction rationnelle. donc غنعطيو x moins 2 sur x غتعطيني هي هاد déterminant 1 1. donc هي 1 1. نحاول نكتبها هنا. donc هنا 1 1، هنا moins 2 وهنا ما عنديش والو اللي هي 0 هنا plus 0. دونك هذه سي اون ميثود. ابري الا بغيتي تخدمها بداك لا ميثود ديال او سور في راه يمكن لك تخدمها، راه غتخرج لك لا ميم شوز. ليكليراج الوغ دونك عندي 1 1 moins 2 0. دونك هي 0 plus 2 اللي هي 2. هنايا غتعطيني 2 fois 2 ça fait 4 x carré x moins 2 sur x وغتخرج ليا هذه هي الديريفي ديال هذه. دونك حاولوا هاد الاف بريم تعاودوها بوحديتكم. الوغ ليكسبونونسيال x moins 4 لو تو بريم راه هي نيت كقلنا او بريم، راه شفناها قبيله باش كنا كنديرو ريفيزيون ديال ليكسبونونسيال. هي او بريم اللي هي x moins 4 بريم فوا ليكسبونونسيال دو x moins 4. هذه x moins 4 dérivée ديالها هي 1 fois l'exponentielle de x moins 4. On obtient donc غنعوضو غنحسبو. دونك غنحسبو هذه غتبان ليا هنا بلي عندي واحد. غنحاول نعوض في الاول وغتبان ليا بلي عندي اx هنا اx هنا x moins 4 عندي 8 عندي x moins 2 sur x هنا وعندي x moins 2 sur x هنا. دونك نعمل بهم، نعملو ب 8 نعملو x moins 2 sur x ونعملو بالاكسبونونسيال دو x moins 4. شنو بقى ليا؟ بقات ليا 4 sur x كاري بلس حيت هادي وحيت هادي وحيت وحده من هادي بقات لي وحده من هادي x moins 2 sur x. غنحاول هنا نوحد المقام. دونك هو x كاري 4 بلس هنا نضربو في x كاري moins 2x وهنا حصلت على f بريم ديالي اللي طلبوا مني. دونك فيها شويه د الخدمه ولكن راه خصك التركيز هو المهم. الا ركزتي راه غتجيبها هي هذيك، كاينش بروبليم. فوالا دونك هذه بالنسبه لاف بريم. دوزو السؤال من موراه. vérifier que pour tout x appartient R
x carré moins 2x plus 4 بوزيتيف. في هذه الحاله هذه دونك هذه سي اون فيريفيكاسيون اللي كتلاحظوا عليها 0.25 يعني راه باينه، راه غتبان لك انت من الاول. كاينين دي ميثود كل واحد كيفاش غيخدمها. انا حاولت ندير دو ميثود اللي بانت لك راه غادي تخدم بها. بالنسبه لي انا اول ميثود هنا شنو هي؟ غتبان لي بلي هاد الربعه هذه نفرقها. علاش؟ هنايا بحال بدايه متطابقه هامه، ايدونتيتي روماركابل. عندي x كاري موان 2x. شنو ناقصني باش نكمل ليدونتيتي؟ ناقصني واحد. بحال قلتو غندير زائد واحد. شحال بقات لي باش نكمل 4 زائد 3. الا درت هنا x كاري موان 2x بلس 1 بلس 3 ها هي بحال ما درت والو. 4 3 زائد 1 هي 4. دونك هذه شناهي؟ هي المتطابقه الهامه رقم 2 اللي هي x موان 2 لو تو او كاري بلس 3 بلس 3. دونك هذه دابا شنو هي؟ بوزيتيف وهذه بوزيتيف. البلوس ديال دو نومبر بوزيتيف الا جمعناهم راه غيبقى توجور بوزيتيف. ها هي جاوبت عليها فاسيلمون. سينو اون اوتر ميثود اللي ما بغاش يصدع راسو بزيد ونقص ولا هذا ولا ما بانتش ليه داك متطابقه هامه، عندي هذه ترينوم. دونك ax كاري بلس bx بلس c. دونك راكم عارفين لو ترينوم. باش نعرف لو سين انا ديال الترينوم شنو كندير؟ كنحسب دلتا. كنحسب دلتا اللي هي بي كاري موان 4 ac ها هي حقاتها هي موان 12. دلتا نيجاتيف كنقول بلي هذيك راه ما عندها حتى شي حل. هذاك لو بينوم لو ترينوم ديالي ما عنده حتى شي حل. دونك دوكو بارابور لو سين ديال هذيك لو ترينوم راه هو لو سين ديال x كاري موان 2x بلس 4. لو سين ديال هذه راه هو لو سين دو ا هي اللي كتكون حدا x كاري. دونك كنحاول نلخصها في جدول. ها هي فوالا بوزيتيف. دونك غنستنتج بلي x كاري موان 2x بلس 4 سي بوزيتيف. دونك كما قلت لكم عندكم دو ميثود اختار فيها اللي بغيتي. هذه c'est juste une question qui va nous aider à répondre là la question C. Donc c'est montrer que f est strictement décroissante à l'heure de l'intervalle et strictement croissante à l'heure les deux intervalles. باش نعرف انا واش f strictement décroissante ولا croissante bien sûr خصني نشوف le signe ديال f' كلها. اجي نشوفوا دابا le signe ديال f'. عندي f' شنو فيها plusieurs facteurs. دونك هذه عارفين بلي l'exponentiel بوزيتيف. هذه d'après la question B بينا بانها بوزيتيف. alors قلنا f'. دونك عندي l'exponentiel de x moins 4 بوزيتيف. عندي هذه d'après la question اللي بينا B بوزيتيف 8 بوزيتيف. بقات لي نعرف لو سين ديال x moins 2 و x à la puissance 3. دونك هاد x moins 2 sur x à la puissance 3. دونك انا كتبتها هنا. خصني نعرف لو سين ديالها شنو هو، يعني امتاش كتكون بوزيتيف امتاش كتكون نيجاتيف. دونك انا غنمشي نجمعهم في واحد لو طابلو دو سين. فميو نجمعهم في لو طابلو دو سين كنبقاو نخدموا هادي سور هاد الانترفال هادي سور هاد الانترفال اكسيتيرا. فميو ندير ان طابلو دو سين اللي نجمع فيه كاع لي كا بوسيبل وغيجيني حتى ساهل في الخدمه بور ديتيرميني لو سين ديال f'. دونك قلنا لو سين دو f' سي لو سين دو x moins 2 sur x à la puissance 3. Une fois le signe ديال هذا راه هو نيت le signe ديال f'. Pourquoi? Parce que l'exponentiel de x moins 4 positif, 8 positif, et x carré moins 2x plus 4 positif. Donc باش نلقى le signe donc هنا جمعت لكم في un tableau de signe. عندي x moins 2 كتنعدم ليا في 2 إشارة a عكس إشارة a. x à la puissance 3 كتنعدم ليا في 0 إشارة a عكس إشارة a. En total غتعطيني plus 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 moins plus moins plus moins moins غتعطيني plus. دونك هادشي اللي طلبوا مني هما اصلا. قالك sur l'intervalle moins l'infini 0 بين بان f décroissante strictement croissante. هانتوما الا شفنا هنايا شنو غنلقى في الانترفال moins l'infini 0 و 2 plus l'infini كيفاش داير عندي f'. عندي f' بوزيتيف. f' بوزيتيف يعني ان لا فونكسيون f غتكون croissante. sur l'intervalle 0 2 غتكون عندي f' نيجاتيف يعني f غتكون ديكرواسون. دونك غنحاول نجمعها هنايا في واحد، نحاول نشرح لكم داكشي اللي لقيت وصافي.
دونك فوالا كيل كو سوا اكس دون 0 2. دونك هنا علاش خرجنا 0 حيت عندي 0 في المقام. دونك خاصني ضروري ما ننساش هاد القضيه هذه بان هذاك 0 راه عندي انديفيني. الوغ دونك عندي 0 2 f prime négative, donc f strictement décroissante. Sur l'intervalle moins l'infini 0 et 2 plus l'infini, on dit f prime positif, donc f strictement croissante sur les deux intervalles. Donc là, je me rends le tableau de variation. Donc la question tableau de variation, هي عليها نص نقطة غير غنجمع فيها هاد لي دوني كاملين. حتى الا ما كنتيش كاع مجاوب على هادشي كامل، راه من هادشي اللي كاتبين لك هنا من هاد لي كيسيون هادو راه لو طابلو دو سين ديالك غتجاوب عليه فاسيلمون. غتجاوب عليه دونك لو طابلو دو سين لو طابلو دو فارياسيون. لو طابلو دو فارياسيون دونك moins l'infini plus l'infini عندي 0 2 0 indéfini. دونك ها هو خرجنا حيت عندنا قلنا r étoile. عندي la fonction f' positif sur moins l'infini 0 et négatif sur 0 2 positif sur 2 plus l'infini. Positif croissante décroissante croissante. ما نساوش نعمروا هذا لو طابلو دو فارياسيون. هنا شنو كنحط لي ليميت اللي عندي اللي ديجا جاوبت عليهم. دونك في التمرين عطاونا بلي لا ليميت في موال انفيني كتساوي لي جوج. هاهي غنحطها. لا ليميت في الزيرو هي بلس لانفيني. هاهي بلس لانفيني بلس لانفيني سوا ا دوات و ا غوش دو زيرو جوج بهم بلس لانفيني. هنايا دو راه معرفه يعني هنا غتكون عندي اف دو دو. وهنا لا ليميت في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هاهي جاوبنا عليها قبيله. هنا بلس لانفيني جاوبنا عليها قبيله بلس لانفيني. دونك فوالا هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديالي. هانتوما كما كتلاحظوا عليها نص نقطه حتى هي بحال كادو جمعناها من هذا الشيء هذا اللي كامل. لا ليميت في موان لانفيني هي عطاوها لينا 2. لا ليميت في الزيرو هي بلس لانفيني. هذه راه ديجا حسبناها. سبوزون كاع ما حسبتهاش راه تقدر تستنتجها من هذه برونش بارابوليك دو ديريكسيون دو ا اكس راه كتعطيني هنا لانفيني. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لو دريسي لو طابلو دو فارياسيون. بقات لينا لا كونستركسيون نحاولوا نخليوها بوحديتها حيت سا دوموند دو طون. نشوفوا هاد لا بارتي كي ريست رابيدمون. دونك montrer ou bien vérifier. Donc la question 5a, vérifier que la fonction grand h de x 1 sur x e exponentielle de x moins 4 est une primitive de la fonction h de x égale etc. sur l'intervalle de 4. دونك شنو كتعني بريميتيف؟ كتعني بلي هذه الا درت ليها البريم ديالها يعني درت لا ديريفي ديال هذه خصني نحصل على هذه شنو كتعني بريميتيف. دونك يكفي انني نحسب لا ديريفي دو اش بريم دو اش يعني اش بريم وغنلقاها اوتوماتيكمون هي اش. دونك هنا عندي نحاولوا نرجعوا عاوتاني لهذاك الشيء اللي هضرنا عليه قبيله ديال u فوا v. دونك هذاك الشيء اللي عندي هنا عندي 1 sur x مثلا هي u و v هي l'exponentielle de x. يعني u fois v شنو غتعطيني u prime v plus u fois v prime. donc la même chose غندير هنا la dérivée de 1 sur x, la dérivée fois l'exponentielle de x moins 4. هنا غندير u اللي هي 1 sur x. donc 1 sur x prime fois l'exponentielle x moins 4 plus 1 sur x fois x l'exponentielle de x moins 4 prime. هذه البريم ديالها هي moins 1 sur x carré x l'exponentielle de x moins 4 plus l'exponentielle ديال هذه راه هي نفسها donc 1 sur x e x moins 4. وغنحاول نوحد المقام وغنطيح نيشان في h prime de x. donc هاي كتبتها هنا فوالا. دونك هنا h prime دونك قلنا البريم ديال هذه هي u prime fois v plus u fois v prime. دونك ديما كنحاول نفصلهم وكنرجع للقاعده ديالي اللي هي u v prime كتعطيني u prime v plus v u fois v prime. داكشي اللي درت هنا كما قلنا حاولنا هنايا نلاحظوا بان هنا عندي عامل مشترك اللي هو l'exponentielle
l'exponentielle de x moins 4. Donc, عملت به Moins 1 sur x carré. Alors, éclairage. Moins 1 sur x carré plus 1 sur x. من بعد ما عملت بهم دونك هنا وحدت المقام حصلت على اش بريم. دونك ها هي اش غران اش بريم تساوي ليا اش دو. دونك اش de x est une primitive, pardon, non, grand H est une primitive de petit h. هنا on vérifie que f est égal, donc هادشي هنا سهلوا علينا. دونك قالوا لنا هذه غير باش يسهلوا علينا la question suivante. Alors, vérifiez que f de x est égal à 2 plus 8, l'exponentielle de x moins 4, moins 32 facteur de x moins 1 sur x carré, l'exponentielle de x moins 4, pour tout x appartient à r étoile. Donc, في هذه الحالة هذه donc عندي deux possibilités. soit غنبدا بهذه باش نوصل ل f اللي عطاوني, soit غنبدا بهذه باش نوصل لهذه. دونك نتوما غتشوفوا اللي جاتك سهله غتبدا بها. دونك هنا باش بديت انا بديت بهذه f de x نيت, حاولت ننشر نعمل باش نحصل في الاخر على داكشي اللي طلبوا مني. دونك هنا غتشوفوا بلا ما نضيعوا الوقت في هذه. دونك فاسيلمون نشرت هذه, ابري نشرت عاوتاني هاد الويت, ابري غنبان ليا بان عندي هنايا فصلت هاد المقام ديالي, غيبان ليا هنا نعمل بهنا اكسبونونسيال دو اكس ونعمل بواحد 32. بقى ليا هاد الشيء هذا, مشات ليا اكس كاري مع اكس كاري ها هي, وهنايا بقى ليا داكشي اللي طلبوا مني. alors c'est la question C قالوا ليا calculer l'intégrale. alors l'intégrale ديال هذه primitive ديال l'exponentielle de x moins 4 راه هي نيت l'exponentielle de x moins 4. donc automatiquement غنحسب l'intégrale هو l'exponentielle de x moins 4 entre 2 et 4 هي هذه. D, la question D, calculer en centimètres cubes l'aire du domaine plan limité par C, l'axe des abscisses et les droites d'équation x égale à 2 et x égale à 4. donc إلا ترجمنا هذه الجملة هذه راه غتعطيني هي l'intégrale entre 2 et 4, donc dans les deux équations 2 et 4 de f de x dx. donc خصني الا حسبت هاد الانتيغرال هذا راه اوتوماتيكمون غنحسب l'aire ديال هاد لو دومين اللي طلبوا مني. نشوفوا دابا الانتيغرال كيفاش غندير نحسبو. دونك هنا غنلاحظوا باللي اف شنو هي, علاش عطاوني هادي, علاش عطاوني هاد لا كيسيون هادي, باش ما غاديش نحسب انا الانتيغرال من اف الاولى, غنحسبها من هنا. ديما نحاول اونشيني, عطاوني هادي الا باش نخدمها من بعد. دونك هذا نحسب الانتيغرال هنا, الانتيغرال غنحسبو هنا. دونك الانتيغرال ديال عندي لا صوم, دونك هي الانتيغرال ديال هادي, الانتيغرال د هادي, الانتيغرال د هادي, ديال هادي كامله. دونك فوالا داكشي اللي درت هنا. دونك الانتيغرال ديال 2 دي اكس بلس 8, دونك الا كانت عندي كونستانت نقدر نخرجها من الانتيغرال. الانتيغرال ديال l'exponentielle de x moins 4 moins 3 moins 32, l'intégrale entre 2 et 4 de x moins 2 sur x carré, l'exponentielle de x moins 4 dx, fois bien sûr 1 cm carré. نزيدو نكملو. دونك هذه كونستانت الانتيغرال ديالها هو x. هنايا يلا حسبناها في لا كيسيون بريسيدونت, ها هي لا كيسيون هنا يلا حسبناها. دونك ديجا عندنا بقى لي نشوف هذه. الا لاحظنا هذه عندي x moins 1 sur x carré fois l'exponentielle ديال moins 4, هاي ديجا عطاوها ليا في التمرين, يعني بحال قلتو سهلوا عليكم بزاف التمرين, لونشينمون ديال التمرين. دونك هذه فين هي البريميتيف ديالها, هي هذه. دونك فوالا الانتيغرال غنحط غير البريميتيف وغنحسب ديك الساعه. فوالا دونك قلنا الانتيغرال ديال 2 هي x, دونك غتعطيني الا حسبت هي 4. الانتيغرال ديال 8 اكسيتيرا, دونك هي 8 فوا البريميتيف ديال ليكسبونونسيال دو x moins 4 هي اكسبونونسيال x moins 4, ونحسب ديجا حسبناها في السؤال اللي قبل. الانتيغرال ديال هذه, دونك هنا نسينا دي x, الانتيغرال دونك هي البريميتيف ديال هذه راه هي حسبناها قبيله, دونك هي بوتيت اش, هي البريميتيف غراند اش, باردون غراند اش هي البريميتيف ديال هذه اللي هي بوتيت اش, ها هي. وغنحسب ديك الساعه وغنعوض, يكفي انني في الاخر نعوض باش نحصل على
هذه. دونك هذه بالنسبه لا بروميير بارتي. كما كتلاحظوا حاولنا نجمعوا كاع لي زانفورماسيون بوسيبل على ليكسبونونسيال، لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك غالبا في الوطني هادشي اللي كيكون. دونك لي كيسيون كيكونوا مترابطين مع بعضياتهم، كتحاول تمشي بشويه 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 باش ما تضيعش لي بوين. كما قلت لكم بعدا واحد لي دو بوين في الاول ديال لا فونكسيون راه كيكونوا مضمونين فيهم لي ليميت بلس لي برونش انفيني. موراها كتشوفوا هنايا عندي اف بريم. اف بريم يعني كنطبق هذوك القواعد كاملين اللي عرفت ديال لا ديريفاسيون. Et après, bien sûr, le signe, le tableau de signes, le tableau de variation, la construction, etc. Après, on chouffe la partie de l'intégrale, elle est primitive.